تعرف الترجي اليوم تلعب على برشا مستويات، اربع مستويات: بطولة افريقيا، ال Super League، البطولة العربية، بطولة تونس. معناتها وهذه تستحق امكانيات كبيرة. الجمعية واحدة ما نجمش. كيما راهو زاد نقولوا كيما اللي عملته ال CSS في وقت من الاوقات، سوسيوس، كانت فكرة ناجحة ومنعت ال CSS من برشا مشاكل ماليه. اليوم ترجي Club ماهوش نفس، ماهيش جمعية خارج الجمعيه، هي منضويه تحت اشراف الهيئة المديرة للترجي الرياضي التونسي باش تدعم موارد الترجي. كل واحد وكل قدير قدره. معنا محامين، عندنا قوة في الترجي، عندنا رجال اعمال ينجموا يعاونوا. هذايا ينجم يوفر امكانيات ماديه. احنا نتمناو نوصلوا 5 مليون دينار من هنا لاخر الموسم ان شاء الله. كيف كيف زاد جماهير الترجي، تصور 1 مليون في الترجي، كل واحد يدفع دينار في الشهر، نجموا اكيد مع الترجي. وهذه قوة الترجي، قوة الترجي كلها ملمومه مع بعضها، والرؤساء مقدوم والرؤساء جدد. في ترى تصويره كيما التصويره اللي كابتن حمدي يستاهل، نجم تقول كان الترجي كبيره، وهذه اللي يميز الترجي برشا انجازات افريقية وعربيه. اليوم احنا باش نكونوا في تحديات كبيرة كبيرة ورهيبه جدا. احنا في الترجي نلعبوا على الواجهات الكل، فما اولويات بطبيعة الحال، ولكن ان شاء الله ما فماش واحد يحب ترجي ما يحبش نهز الرباعية التاريخيه: Super League، بطوله تونس، البطولة الافريقية والبطوله العربية ان شاء الله.